السلام عليكم، اهلا المتتبعين الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الظروف ان شاء الله. ومرحبا بالمشتركات جداد والتعليقات الزوينين ديالكم. اليوم ان شاء الله غادي نصاوبوا واحد الكيكه ديال المول العجيب بكريمه الحامض الغزاله، يعني رائعه جدا. قبل ما نبداو نصليو على سيد النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. هاد الكيكه البنات كتجي روعه روعه، خصوصا ديك الكريمه الحامضه. تقدروا تستعملوها في هاد الكيكه، يعني في هاد المول العجيب اللي عندها. واللي ما عندهاش تقدر تستعمل غير كيكه عاديه تكون مدوره. ولكن انا ننصحكم بهاد الكريمه، يعني الصراحه منعشه للغايه وما تشبعوش منها نهائيا. تقدروا تركزوا على الكريمه وتستعملوها غير من فوق الكيكه العاديه ديال يعني اليوميه اللي كنديروها. والصراحه هاد الكيكه كتجي هماويه، واخا هي راه غير اقتصاديه. تقدروا تحطوها الضيوف عزاز عليكم، تقدروا تصاوبوها وتاخذوها نتوما الا مشيتوا ضياف. المهم اني زوينه، تستحق التجربه. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. وعلى بركة الله نبداو في التحضير وتقديم المقادير. كنحتاج في هذه الكيكه بيضه واحده، كاس عنبه، مهم واحد القريصه ديال الملح، كاس العنبه سنيده، كاس الا ربع زيت نباتيه، كاس حليب، فرينه اولا الدقيق الخاص بالحلويات، فاني وزوج د الخمارات. هادشي اللي كاين. شويه د الملح مع ديك البيضه سنيده، وكنضرب اولا كنخلط فقط بالضراب اليدوي بلا ما نستعمل الخلاط الكهربائي. راه غير هذا فوي ديال اليد راه كافيه. كنضيف الزيت شويه بشويه، ومن بعد كنضيفو هذاك الكاس ديال الحليب. دابا انايا ضفت هنايا فانيلا بيضه، واللي عندها قشور الحامض تضيف القشور ديال الحامض. نفس الكأس اللي عبرنا به الزيت وباقي المقادير كنعبروا به دقيق ديال الحلوى. غير هو الدقيق ديال الحلوى بطبيعه الحال كيكون مغربل، ولكن من الاحسن نعاودو نغربلوه باش تجينا حتى الكيكه مفشفشه من الداخل وما فيهاش الحبيبات. هنا كنستعمل 3 ديال الكؤوس ديال الدقيق. زائد زوج ديال الخنيشات ديال خمارة الحلويات، حتى هما غربلوهم من الاحسن باش ما يبقاوش الكويرات. خلطت الخليط ديالي كيف ما تلاحظوا. غادي نوريكم القوام ديالو، راه كيجي ثقيل، كتبقاو تقولوا راه ثقيل. دابا غادي نضيف واحد السر مهم جدا باش تجيني الكيكه مفشفشه وزوينه. بنفس الكاس ديال العنبه انا درت هنا نصف كاس ماء سخون، يعني سخون طايب بحال الماء ديال اللي كنعمروا به اتاي. صافي، وكنضربوه وكنخلطوه مع الخليط داك الماء، وكيعطينا القوام الصحيح اللي خصنا نحصلوا عليه. هو هذا. ناخذوا المول العجيب، واللي ما عندهاش تقدر تستعمل غير المول العادي. المهم القطر ديالو هنايا راه عندي 30 ولا 32 سنتيمتر. كندهنوا بالزبده وكنغلفوا بالدقيق بحال هذا الشكل هذا. وكندخلها الفرن بارد حتى نحس بها طابت من الداخل مزيان وتتحمر ونخرجها.
كتجي الكيكه او بحال هذا الشكل هكا محمره، وكتجي هشيشه بهذاك الماء اللي ضفناه سخون، بشرط انه يكون سخون مزيان. صافي كنخليها في المول على جنب بلا ما بردت. في هذا الاثناء انا غادي نصاوب الكريمه ديالي. كنستعمل في هذه الكاسرونه 2 ديال الكيسان ديال الحليب، ربع كاس ديال الليم معصر اولا الحامض معصر، واللي بغي يدير نصف كاس ديال الحامض يعني يضيف اولا يضاعف كميه السكر اللي غادي نديرها. مثلا انا درت ربع كاس، غادي ندير معاها 4 ديال الملاعق ديال سنيده. الا نتوما درتو النصف راه غادي ديروا 8 ديال الملاعق. ومن الاحسن الانسان يبعد على السكر. هنا غادي نضيف 2 ديال الملاعق كبار ديال النشا، نصافي هذا الشيء اللي عندي تقريبا في الكريمه. 2 كيسان حليب، نصف اولا ربع كاس ديال الحامض، 4 معالق ديال السنيده، و2 معالق ديال النشا. كنضربهم مزيان وكنحطهم فوق النار حتى كيعقد، يعني كيرجع كريمي. انا هاد المقطع ديال الفيديو صافي البنات، وكنخوي هذاك الكريمه في وسط الكيكه، وكنخليها تقريبا حتى كتبرد مزيان وكنديرها في الثلاجه مده 3 سوايع. عاد يمكن لي يعني نستعملها ونقدمها بالصحه والراحه على هذا الشكل. كتجي البنات ولا اروع، كتجي غزاله. يعني الكريمه اعتمدوها في اي كيكه، راني كنعاود نقولها لكم. ونتمنى ان شاء الله تكون نالت الاعجاب ديالكم الوصفه الاقتصاديه ديال اليوم، وبالصحه والراحه، والى فيديو جديد باذن الله. الى اللقاء.